أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد واستثنائي بسبب الظروف الاستثنائية التي نمر بها من حجر منزلي ومحدودية الحركة. عادة في الظرف الطبيعي تصوير الطيور والحياة البرية يتطلب من المصور مغادرة المنزل في ساعات مبكرة، قطع مسافات ولباس خاص. لكن في ظل جائحة كورونا وفي ظل الحجر المنزلي فإن تهيئة مثل هذه الظروف صعب جدا. من هنا جاءت فكرة إعداد ونشر هذا الفيديو الذي قمت بتجهيزه أثناء فترة الحجر. الفكرة تقوم على تجهيز بيئة مناسبة لجلب الطيور، ومن ثم التقاط صور مميزة كالتي تظهر هنا. المطلوب بداية تهيئة مكان مناسب للطيور بجوار البيت، واختيار شرفة أو نافذة مطلة، وهذا ما فعلته فعلا. طبعا بإمكان كل مصور أن يفعله على طريقته وحسب ما توفر له من ظروف المكان. قد تكون ساحة صغيرة، قد تحتاج طاولة صغيرة لوضع الطعام، قد لا تحتاج أي شيء سوى وضع الطعام على الأرض وانتظار الطيور. هذا الأمر متروك للمصور وطبيعة الصور التي يرغب في التقاطها، طبعا سواء كان مصور أو هاوي تصوير أو للتسلية فقط ممكن القيام بهذا العمل. في حالتي هنا عندي حديقة وشجر كما يظهر، واحتجت جهد مضاعف لتهيئة ظروف مناسبة للتصوير. قمت بتجهيز منصة مقابل شرفة المنزل بحيث تأتي الطيور تتناول ما أقدمه لها من طعام، وأقوم بالتقاط ما تقدمه لي من صور ومشاهد. إضافة إلى منصة إطعام الطيور، ومن باب التفاؤل قمت بتهيئة جزء من المنصة كمكان مناسب لتعشيش الطيور الصغيرة. لا أدري إذا كانت ستنجح الفكرة أو لا، أنا بحاجة للانتظار موسم كامل لذلك. بعد تجهيز المكان المناسب للطيور، وهو بالمناسبة كما أشرت سابقا قد يختلف من شخص لآخر حسب ظروف البيت، ما عليك سوى الانتظار الذي قد يطول وقد يقصر حسب نوع الطيور الموجودة في منطقتك وحسب المكان الذي تتواجد فيه. في حالتي هنا المنصة مرتفعة جدا، والطيور تتردد كثيرا في التواجد وفي مناطق مرتفعة مكشوفة، قد تتطلب بعض أيام حتى تأتي الطيور. إذا كانت على الأرض قد تأتي مباشرة، لن تحتاج للانتظار طويلا. وهنا سأترككم مع بعض لقطات الفيديو والصور التي التقطتها. أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم، وقبل الختام لا تنسوا عمل لايك للفيديو، الاشتراك بالقناة، تفعيل جرس التنبيه ليصلكم كل جديد، ونشر الفيديو إن أعجبكم. إلى اللقاء في حلقة جديدة وفي فيديو جديد، مع تحياتي عماد دواس.